غادي نمشيو لحمزة الفيلالي، وجد لنا الفقرة ديالو كيف العادة ديال الفكاهة. نشوفوا شكون اللي غادي يقدم لنا اليوم. اليوم عندي لكم واحد الدري جميل وانيق و غزال، غزال، واحد الدري غزال غزال، ونتمنى تشجعوه في البلاطو، والناس اللي كيتفرجوا نتمنى يعجبكم، وان شاء الله غادي يعجبكم، ونعول عليكم باش تشجعوه هو وتشجعوا كاع الفنانين اللي كيدوزوا معنا. اليوم غادي نرحبوا بيسار. ما لاحظتوش معايا واحد الحاجة، مني كتكون كتفرج مع والديك في شي فيلم حتى كتكون شي لقطة خايبة عاد كتوضر ال télécommande، ولا لقيتيها كتلقى طايحة عليها الحجرة، كيولي با كيشوف فمك، امك تشوف فختك، نتوما مسقفين بالقصد ديال با كيولي يقول لك هذاك القبص راه مشقق من تما خصو يتعاود. وجدوا التلفازه ديالنا وعمروها بالافلام التركية وترجموهم بالدارجة، وليتي كتسمع خوليو واش ما بغيتيش تخرج ترمي داك الطارو ديال الزبل. سؤال المشاهدين، شنو قالت سيرينا الخوليو؟ واش خرج يطرشك البرد، خرج بغيت لك مصيبة، خرج تنبدل حوايجي ورجع. شوف دابا الميريكانيين ملي كتكون كتفرج شي فيلم ميريكاني كتمشي معاه كتسحب بصح، واحد اللحظة كتولي باغي تقول البطل عندك راه وراك. كسيده كتبان لك كسيده غادي بشاخ، حنا كيغمقوا علينا في كسيده، كيبان لك ممثل غادي سايق الطوموبيل حدا مرتو كدوي معاه شوية كتقول لي عندك يا حميد عندك بشخ، كيديروا الظلمة حتى كيبان لك حميد معلق رجلو في السبيطار وحاط حدا السيطب ديالك، كيفاش تضرب كيفاش تهرس كمل من عندك. والبرامج ديالهم كاين واحد البرنامج سميتو The Moment of Truth، لحظة الحقيقة، كيديروا في la machine هنا ديال الالات كتشوف كادي وكتبدا تقر. حنا لا، القران عندنا في commissariat، كتلقى بوليسي قدك عندو آلة كشف كذب هنا يضربك بالتصرفيقه تقر لي بمنجار اخو انت في التحضيري. وشي اشهارات عندنا بحال واحد الاشهار، وانتوما كيفاش كتاكلوا الفرماج ديالكم؟ وجي بعدا الحبيبة قلبي الثلاجة واش فيها الفرماج، عاد سولينا كيفاش كناكلو. عرفتي واللي سالا معايا كاع هو الاشهار ديال لالي الرشوة. عرفتي شفتو وانا نتصار، مشيت دخلت المقاطعة تلاقى معايا المقدم قال لي، قلت لي لا يا قلت لي ماك ما شتيش التلفازه؟ قال لي شنو؟ قلت لي راه داروا هذاك الاشهار ديال لالي الرشوة. قال لي انت مصحاب التلفازه؟ جاري يا جاري. قال لي سير عطيني المنافس دابا تصايب لك شهادة السكن. دابا الاجانب باش واعرين علينا، الاجانب واعرين بالخدمة والتاويل، شو الترابي ديالهم كي دايرة. شو دابا النصرانية الا جات ولقات ولدها مثلا مفزق الفراش كتحطموش، كتقول ليه bravo mon petit c'est génial mais ne répète pas، كاين ne répète pas. الخليجية كتجي كتقول ليه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما راح تسويها مرة ثانية مو هيك، ما كيعاودش. المصرية كتجي كتقول ليه يا عيني يا عيني راجل وسيدي الرجالة، ربنا ياخدك انت وابوك في يوم واحد بجاه النبي. ناري ناري المغربية اللي جات ولقات ولدها مفزق الفراش، اصلا قبل ما ينعس كتجي عندو كتقول ليه راه شتك قبيلة كتشرب فاتي وما بغيتش ندوي معاك، والله يمك وصبحتي مسرد المانطه وباقا ما كاملاش في الخلاص. اجي لنا اجي اجي حمزة اجي لنا. ظلمني والله الا ظلمني بالله. تبارك الله عليه، نعاود نصفقوا عليه، برافو تبارك الله عليه. اذا من عند يسار غنمشيو للفقرات.